مرحبا أصدقائي الأعزاء. اليوم سأعد طبق الكروستات، ولكن ليس مع اللحم أو الفطر أو الجبن، أو طبقة شهية مع سلطة صغيرة. إنها وجبة خفيفة مثالية ولذيذة جدا. سأريكم كيفية التحضير. للبدء سأخذ بصلا. لدي بصل أحمر وهذا مناسب جدا، أما البصل الأبيض يصلح أيضا حسب ما ترغب. سأعد كمية كبيرة لأتمكن من تجنيد بعض القطع، هكذا لأقوم بالعمل مرة واحدة فقط. لذا سأبدأ بأخذ بصلي، أنا أقشره، وبعد ذلك سأفرمه ناعم إلى حد ما. لقد قطعت بصلتي والآن سأفرمه، ليس ناعما جدا مع ذلك، ولكن سأفرمه، سأعطيه ضربة صغيرة. وهذا هو أصبح جاهز. سأضعه في مقلاة. أضع بصلي الآن في مقلاة، سأجعله يذبل قليلا. لقد وضعت المقلاة على النار، وفي الوقت نفسه سأفرم فطائري أيضا. هنا لدي فطر باريس البني. تضعون الفطر الذي تحبونه. حسنا، سأتولى كما فعلت قبل قليل. سأفرم كل هذا بصعوبة قليلة، ولكن ليس ناعما جدا. وهكذا، هذا مثالي. إذا بقيت بعض القطع الصغيرة فهذا أفعل هذا مع كل فطائري. الآن بعد أن أصبح بصلي شاحبا جيدا، سأضيف فطائري التي قطعتها بعناية. سأتركها على نار هادئة لتنخفض لمدة 10 دقائق على الأقل. الدقائق حتى تطلق الفطائر ماءها، وسينخفض الحجم أيضا. نلتقي بعد قليل. مر الآن 10 دقائق ونرى أنه قد انخفض جيدا. سأضيف فوق ذلك نقطة صغيرة من النبيذ الأبيض لمن لا يشربون الكحول. يوجد نبيذ بدون كحول. أو لأطمئنكم، خلال دقيقة لن يبقى أي كحول على الإطلاق. سيتم تبخيره بالكامل ونتركه ينضج بهدوء لمدة 5 دقائق أخرى. بهذه الطريقة لن يبقى سوى طعم النبيذ دون الكحول. بعد بضع دقائق نرى أن النبيذ قد تبخر جيدا. سأضيف بعض الفلفل وقليلا من القشدة الطازجة. أخلط كل شيء جيدا. وسأدعو ذلك على النار لمدة 2 أو 3 إضافية لتبخير الرطوبة. بعد بضع دقائق نلاحظ أنه يسخن قليلا جدا. الآن سأطفئ النار وأتركه لبرد، لكن يجب أن يكون باردا تماما، وسنستخدمه لاحقا عندما يكون بارد. الآن بعد أن بردت فتراتي، أخذ العجينة المورقة وسأقطع دائرة بحجم الذي أريده. إما أن أصنع قطعة كبيرة جدا أقطعها إلى شرائح بعد ذلك، أو إلى أجزاء، وهذا سأضعه على ورق السيليكون على صينية الخبز الخاصة بي. سأصنع واحدا ثانيا لأغطيه لاحقا.
وأصنع ثالثا ليشبه الريزول بحجم أصغر قليلا. سأريكم ذلك. لدي دائرتان وسأعطيهما بعض الطعنات الصغيرة بالشوك. بعد ذلك سأضع عليه قليل من حشوة الفطر من الأعلى. بالطبع أترك حافة. أفعل نفس الشيء مع الآخر، لكن فقط على النصف. سأضع فوق ذلك بعض القطع الصغيرة من جبن غورغونزولا. أنا أحب جبن غورغونزولا. المهم هو وضع جبن أزرق، وأنا أفضل جبن غورغونزولا لأنه جبن أزرق. أنا أحب الجورجونزولا من جهة لأنه كريمي جدا، ومن ناحية أخرى وذلك لأنه ليس غاليا على الإطلاق. إذا أضعه هكذا. هيا هيا، لقد فعلت الشيء نفسه من هذا الجانب. الآن سأبلل قليلا فقط. والأول سأغلقه مرة أخرى كذا. أغلق جيدا كل الحافة. أفعل نفس الشيء. مع الآخر ولكن بدائرة. هذه المرة ها قد تم ذلك. بالطبع يمكنك أن تصنع واحدة مثل هذه، وهذا جيد أيضا. هنا حصة واحدة وهناك إما شخص أو حصتين. الآن سأحرص على أن يكون مغلقا بإحكام، وفي نفس الوقت يشكل رسمة صغيرة حول. أنا أفعل ذلك في كل الجوانب. يمكننا أيضا رسم صغير فوق هناك، وبالطبع لا ننسى لثقبها قليلا. ها هو ذا. الآن بدأنا في فرن على حرارة 170 درجة مئوية. نطهى لمدة حوالي 40-45 دقيقة. نلتقي بعد قليل وهالنتيجة بعد 45 دقيقة من الطهي. ها هي النتيجة. أدعوكم لتجربة نفس الوصفة مع سلطة صغيرة. هذا مثالي. في هذه الأثناء أتمنى لكم وجبة شهية، وإلى اللقاء في فيديو قادم.